مرحبا بالجميع في قناة لا سيونس الحصة. الدرس ديال اليوم غيساعدكم بزاف في اللغة الفرنسية، حيت غتعرفوا بأن الكلمة عندها بزاف ديال المعاني، ماشي دائما كنعنيو بها نفس الشيء. هذا الشيء اللي غنشوفوه اليوم في الدرس لو سونس بروبر اي لو سونس فيغوري. ناخذ بعض الأمثلة باش نفهموا الدرس مزيان. Je dévore mon repas. Je dévore un livre. الكلمة اللي كتعاود لينا في الجملتان هي dévore، سي لو فيرب dévorer، هو الفعل التهام. الجملة الأولى dévore mon repas، يعني كناكل الوجبة ديالي أو الطعام ديالي بسرعة، ابتلاع الطعام بسرعة. الجملة الثانية je dévore un livre. je dévore un livre بالنسبة للناس المبتدئين غادي يقوموا بترجمة dévorer بوحديتها، un livre بوحديتها، اللي غتعطيهم كليت الكتاب. ما يمكنش ناكلوا الكتاب. اذا هنا dévorer un livre في اللغه الفرنسيه كنعنيو بها lire un livre avec le même plaisir et la même rapidité que celle d'un homme affamé qui mangerait un repas ou là un plat. يعني هنايا تنقصدوا بها التهام كتاب، يعني كنستمتعوا في القراءه ديالو، يعني تنقراو كتاب بنفس المتعه وبنفس السرعه اللي غادي يقدر راجل جائع جدا ياكل الطبق ديالو. هذا هو المعنى ديالها الحقيقي واللي باغي نوصلوه من الجمله الثانيه. كيف ما كتلاحظوا كلمه ديفور ما كتعنيش لينا نفس الشيء في الجملتان. بالنسبه للجمله الاولى لو مو ديفور est ici employé au sens propre. كلمه ديفور كتبناها في المعنى الصحيح ديالها. نتعرفوا دابا على شنو هو هذا المعنى الصحيح. Définition. Le sens propre désigne la signification première d'un mot, celle qui se rapproche le plus de son étymologie. Le sens propre se rapporte également au sens concret d'un mot. تنقصدو بهذا الشيء ان المعنى الصحيح هو المعنى الاول ديال الكلمه اللي تيكون قريب للاصل ديالها، كذلك اللي كيشير لينا المعنى الملموس للكلمه. بالنسبة للجملة الثانية le mot dévore est ici employé au sens figuré، يعني كتبنا le mot dévore في المعنى المجازي اللي هو le sens figuré d'un mot désigne sa signification imagée. Il est utilisé pour véhiculer un ressenti, une impression. Il permet de dire des choses avec une certaine intensité. هادشي كيعني ان المعنى المجازي ديال الكلمه كيشير لنا الى المعنى التصوري، يعني شي حاجه في الخيال، خيالي، وكنستخدموا هذا التعبير في شعور او انطباع، كذلك كنعبروا به عن اشياء بكثافه معينه دو سيغتان انتنسيتي. نرجعوا للامثله ديالنا. في الجمله الاولى dévore veut dire manger en déchirant avec ses dents، يعني تنقطعوا بسناننا. انما في الجمله الثانيه il veut dire lire avec passion، يعني حنا ما تناكلوش الكتاب، هنا dévore ما كتعنيش اكله، انما lire avec passion يعني تنقراو بمتعه. ناخذ d'autres exemples. creuser un trou، يعني كنحفروا حفره. هنا creuser مكتوبه في le sens propre، المعنى الصحيح. ici on fait vraiment un trou dans le sol، كنحفروا حفره في الارض. إنما se creuser la cervelle مكتوبة في le sens figuré، المعنى المجازي. Ici on ne fait pas de trou dans la tête. se creuser هي نحفروا، la cervelle هو الدماغ ديالنا، يعني حنا ما يمكنش نحفروا الدماغ ديالنا. C'est une expression imagée pour dire réfléchir beaucoup. هذه فقط عبارة اللي تنقصدوا بها أننا كنفكروا بزاف ولا فكرنا بزاف. فكان هذا هو الدرس ديال اليوم، درس سهل جدا وكذلك مهم بالنسبه للمبتدئين وبالنسبه للناس اللي باغيين يتعلموا اللغه الفرنسيه، اللي باغيين يحسنوا من المستوى ديالهم في اللغه الفرنسيه. الا بغيتوا تمارين على هذا الدرس هذا ما عليكم غير تشتركوا بالقناه، تفعلوا الجرس باش يوصلكم جميع الفيديوهات. شكرا بزاف للدعم ديالكم، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.